وايه الحكايه؟ ولا حاجه. انت من اول يوم جيت فيه هنا وانا عيني عليك، بس انا قلت فعلي بالي يا سلام لو كان اهم من كده شويه. بس دلوقتي انت اهو عمال تكبر ولسه هتكبر اكتر من كده بكتير، عشان كده بقى لازم تعرف ان انت من هنا ورايح لوحدي انا وبس. فهمت حاجه؟ فهمت. حلو، حلو قوي. بس في مشكله صغيره، انا عارف يعني انه عادل. عادل ايه يا زفت ايه؟ انسى عادل ده خالص. بس قولي بقى، هي ايه حكايه سلمى دي؟ شايفك كده يعني مهتم بيها زياده عن اللزوم، هو في حاجه؟ لا لا خالص، زي ما قلت لك بالظبط، هي نزيله عندنا وبقينا اصحاب، فلازم اهتم بيها وجمالها، ده غير